السلام عليكم la famille برومو فيصل، مرحبا بكم ومرحبا بينا عندكم live اسطوري تاع اليوم. كما قلت لكم في الفوق في description، هذه بضاعة من العام القادم، بضاعة من العام الجاي. هذه البضاعة تاع العام الجاي دخلت عام à l'avance عند برومو فيصل. L'essentiel بارطاجيو le max de partage، نحب max de partage. لازم كل واحد فيكم يبارطاجي، اللي دخل يشوف هذا ال live يبارطاجي، parce que رانا vraiment vraiment رانا تشوفوا بلي ماناش نقدروا نديروا les lives، وانا حابين نديرو لكم les lives mais الله غالب ما نقدروش. دوك تشوفوا بعينيكم بلي بدا يتقطع واحد ال live. L'essentiel بضاعة خيالية بزاف شابه، انا عجبتني تاع اليوم. السلعة هادية شابه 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 لواحد الدرجة ما تتصورش، بزاف شابه، الاخطاء معدومه، ما كانش. يعني نقدر نقول حاجة باللي كاين بزاف. هذا درنا فيديو مقبل هل تعلم، وقولوا لي est-ce que عجبتكم حلقة تاع هل تعلم، parce que هذيك ان شاء الله راح تكون سلسلة جديدة راح نسميوها هل تعلم. هكذا la famille ندير لكم فيها créatif بزاف شباب ومحتوى بزاف شباب. محتوى هذا ان شاء الله يكون راكم تعرفوا منها تسويق، منها هل تعلم، ندير لكم شوية فوائد ولا بعض الاستعمالات تاع بعض الاشياء اللي ما كانوش بزاف عباد يعرفوهم، منها تستفادوا نتوما، منها حنا نسوقوا ونديروا تسويق بالمحتوى. L'essentiel ان شاء الله هذه هي. هايلة اخويا. Marketing هذا. L'essentiel برومو فيسال دائما في خدمتكم، ونقول لكم بلي رانا جايين في مدينة الاربعاء قدام مسجد حمزه، livraison disponible. كما تقدروا تدخلوا لل site تاعنا، راهو خليت لكم في le lien لهنا www.promovaisselle.com، تقدروا تشوفوا كامل المنتجات تاعنا، ديروا commande لتما ونجيبوها لكم حتى لباب الدار. هكذا la famille l'essentiel. السلام ورحمة الله، عليكم السلام، مرحبا بكم كامل. قلت لكم بارطاجيو لي كاع نبداو، كاين بزاف سلعه شابه. سلعه تاع اليوم ماركة شابه على كل حال، من عشاق هاد الماركه، parce que الماركة تاع اليوم هذه هاي ليك باش تشوفوها برك، même temps تولي تعرفوها. داني هوم، داني هوم هذه من اجود المنتجات في الاواني المنزليه، سما تخدم حوايج بزاف، des trucs بزاف شابين، les articles عندها بزاف شابين. حنا كامل، حنا الطاقم كامل معجبين، سما les fans تاع داني هوم. انا الاكبر معجب فيه. ها انا الاول. انا الاول. كاش كيف انا الاول. بدون منازعة. انا راني راح نروح ليها زيارة على جالها داني هوم. L'essentiel خلت لك شوف شو التعليق هذا، والله غنقرا لك التعليق. هل تعلم ان الدراهم ما كانش سلعه تهبل. هذا اول هل تعلم فورا. هذه اول réponse هل تعلم، هذه اللي كنت خايف منها انا، هذه ما كنتش عارفها هل تعلم. هل تعلم ان les cocos نفدوا خلاص. لا لا، برومو فيسال العالمية، ربي يحفظكم كامل. طلعونا ال live تاع اليوم مليح، كاين سلعة بزاف شابة، كاين سلعة vraiment vraiment تستاهل نديرو على جالها live وحدها. غير خلوني من تاع هل تعلم الدراهم ما كان سلعة تهبل. هذا التعليق هدايا لا لا، خلينا من هذا التعليق، لا لا خلوني من التعليقات. هيا la famille طلعونا مليح، نبدا لكم غير بالعقل جاب لي ربي باش parce que مانيش حنطولوا ال live تاع اليوم، نديرو خفيف. السلام ورحمة الله. Les carafes كاينين، مرحبا بك، كاين كاع les modèles. صح اعطيني هذيك، ابدا لي انا اللي عفسه اللي عجبتني بزاف هاد السلعة هي هذه support هذاك بدوك العفايس الصغار. صح دوك امين راح يبدا يجيب لنا لهنا ونشوفوا باش ما نتحركوش بزاف. هذه اللقطة زاد داروا فيها اسمهم، سمع هذيك هي هذه شغل اكسيون ما كاش كيفه تاع les épices البهارات وكامل. هل تعلم ان les épices من بهارات؟ هذه انا غير كيما ديكوفري. كاين اللي ما يعرفوش. كاين ما باش البهارات بالعربية les épices. L'essentiel شبه شبه توابل بهارات كيف كيف. هل تعلم ان سلعتكم شابه وحانوت معمر و porte-monnaie فارغ سنتر؟ لا نعلم. هذا الجو تاع التعليقات اللي ما كنتش حابها، قلت لك خلينا من تعلم، ما حبيتش انت تاخذ لي الراي. L'essentiel شداني هل تعلم. صح la famille. عباك شنو هذه هل تعلم، قدمه مفيدة قدمه مفخه يا اخي. L'essentiel بزاف شابه حالتكم ما شاء الله والمعاملة مليحة، ربي يحفظك. L'essentiel. La connexion جاب لي ربي بدات عيا، ما فهمتش عليك. ال cadeau تاعنا هو السلعة والسومه والمعاملة باينه. هل تعلم ان موعني كامل من عندك؟ هذه مليحة تاني. هذه هايله. مليحة هذه، صح. Bon، هذا truc بزاف شباب، تحطوه في الكوزينه. شوفوا، جاي شغل صندوق، style تاع صندوق هكذا طويل، يجي فيه ستة، normalement ستة، ستة. Le prix تاعو شحال؟ خيالي. ال prix تاعو شباب par rapport واش فيه كامل. هذا شوفوا، تجيب بال joint. Les épices على بالي ما تكونسوميوش بزاف، تشرو كاع 20,000، 30,000 les épices parce que يفسدو، تشرو غير بالعقل. تما لازم porte-épices كيما هادي صغيرة هكذا وتغلق فيها هاد ال clapet، impossible يدخل الريح ولا الهواء. شبه بزاف، وكي تحطوها في الكوزينة تعطيكم واحد la touche vraiment واعره. Malheureusement هاد السلعة دوكا ما كاش quantité كبيره. حنا كم تعرفوا نخدموا la quantité، mais هاد السلعة دوكا حاليا بهاد التاريخ هاد الفيديو ما كاش quantité كبيره، mais ان شاء الله نوفروها. ما شاء الله، رب بارك الحمد، تبارك الرحمن على طيبة ورائعه، دمتم الافضل. الله يحفظك، بكم انتم ان شاء الله دائما احنا الافضل، بكم انتم la famille Promo Vaisselle تاعنا، انتم هم العائله. هذه le prix تاعها 230، mais vraiment شابه. نقولي فيها هنا دي دانيهم، حطوا اسمهم لهنا، هاوليك. 1988. L'essentiel شغل جاية شغل حاجة شغل vraiment classique، بزاف شابه، بزاف شابه. انا عجبتني، انا شخصيا عجبتني. اللي عنده هكذا فراغ صغير واللي يقدر يديرها، جاية طويلة على كل حال وفيها سته. هادو ما لو كان تشريهم minimum تشريهم 40,000، 50,000 الحبه، parce que شابين ويسواو هادوما ومحبوبين كامل. هادو ما كانش في ال marché. كي تشروهم وحدهم هكذا تشروهم 40,000، 50,000، déjà راكم هنايا راكم 300,000 غير هادو. تسمى هادو 230 كامل le pack هذا يجيكم في box كيما هدايا. صح، نروحوا لحاجة واحدة اخرى. اسامة ابراهيم يا خويا، تحياتنا، مرحبا بك. Bon، نروحوا لهادوما، هادوما les bouteilles. كاين deux، حنا عندنا deux tailles دوك حاليا، كاين deux tailles. كاين هادي capacité تاعها فيها normalement 700 ml، voilà، 800 ml، هاي مكتوبة منها 800 ml، فيها 800 مليلتر. ال bouchon تاعها هذا، ال couvert تاعها بامبو، شغل جاي في اللين كيما نقولوا. هذا في اللين ماشي bambou، ال bambou هاوليك هذا ولا هذاك. جاي bouchon تاع فلين بزاف الشباب ويغلق مليح، والزجاج تاعها 10 على 10 كيما راكم تشوفوا، صفر اخطاء، صفر اخطاء. هادو ما des trucs كامل تحطهم في الكوزينه، vraiment vraiment يعطوكم واحد la touche ماشي normal، ماشي normal. L'essentiel هذا 68,000، تحطوا ديروا هذه 800 ml، 800 مليلتر، قريب لتر même pas. على كل حال هنا حطوا 800 ml، هاني ديكلاريت لكم 800 ml. صح، عندكم هذه هادو باش نقول لكم برك بلي يروحوا des bouteilles ويروحوا شغل تحطوا فيهم الروز، العدس، كدا، البقوليات، هذوك العفايس تحطوهم. تقدروا تشرو زعما هكذا. هادو ما حاجة شابه تاني، كي يجوا في الباب تاع فريجيدار يجوا الحليب، الزيت، اي حاجه، même الزيت تجي شابه بزاف. L'essentiel هذه متعددة الاستعمالات، ما عندهاش استعمال واحد. 800 ml ديال 68، وهذه فيها 1200، فيها 1200، سما لتر، 1.2 لتر، دير 95,000. تقدر تروح bouteille وتروح تانيك البقوليات، اي حاجه، الزيت، الماء، الحليب، اي حاجة ديروها. L'essentiel بزاف شابه. يعني هذيك بدا لي من الصغيرة للكبيره، نبداو من الصغيره. هذيك تاع ال cuir بزاف شابه تانيك. Livraison كاين disponible، مرحبا بكم كامل. هذه ترفد واحد 500، هذه رطل ب la cuillère تاعها. Bon، عندنا هذه هي 85,000 ب la cuillère، شابة تانيك. هذه sans boîte la famille، sans boîte، بدون علبة. عطينا هذيك، هذه شحال ترفد؟ هذه ترفد 1 لتر. اللتر، هذه ترفد تسمى 700، 750 هذه. 750. واحد 750، الحجم تاعهم كبير. هذه 1 لتر دير 90,000 ب la cuillère تاعها، بزاف شابة، bouchon فلين toujours. عطينا هذيك. هذه 1300. هذه ترفد 1300 ml، سما 1300 لتر، 300 مليلتر، دير 95,000، شابة بزاف تاني. هذه 1600. هذه هي 1600 لتر مليلتر، 1600 مليلتر دير 110,000، كبيرة بزاف هذه. هذه même الباستا تروح، سما سباغيتي عفسة هكذا، voilà. Les prix بزاف شابين، les prix حصريا عندنا des prix حنايا شغل des prix شابين فيها باذن الله. هكذا la famille، la quantité نزيدو نوفرها لكم ان شاء الله. كاين تاريخ هذا الفيديو، انتم الارواح، نشكركم، ربي يحفظكم كامل. على سباغيتي هاك. هذه انا عندي بزاف ما شفتهاش هذه. قوة طارئة. عطينا la boîte تاعها تشوف. هذه عندي بزاف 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 ما شفتهاش الدور، ما كانش. هاي لي شابه بزاف. انا اللي حاجة اللي عجبتني في هذه السلعة la finition، صفر اخطاء تاع الصح، بمعنى الكلمة صفر اخطاء. شوفوا كيفاش جاية طويله، ترفد l'essentiel ماكش داير la capacité لهنا، ترفد 2 لتر 3 litres normal. هذه l'essentiel الباستا تجي à l'aise، ما سباغيتي عفسه طويلة تجي à l'aise، vraiment à l'aise. l'essentiel هذه في la boîte دير 165,000. bouchon تاعها يجي حطب، هذا بزاف شباب تاني. شوف كيفاش يجي، وفيه دائما joint، داروا له دائما joint هذايا هنا باش الهواء كامل ما يدخلش. عندنا اللي تحتها شوية تانيك، هذه راكم تعرفوا بقوليات اللي عندها قدام من هاد الامورات، دير 135. شابه تانيك، 10 على 10، la finition صفر اخطاء. هاك رجعت شو هادوك، خلي نجي لهم صفر اخطاء باش ما ننسى والو. تنسالي انت؟ انا ما ننسى والو la famille خويا. ما تنسى لهم والو. باذن الله. حبيبنا ما ديرش la tournée جهة الشرق باتنا. لا لا خويا اسمح لنا حسن خويا، والله غير سامحنا ما نديروش la tournée، mais تحب تواصل معنا عندنا جملة و détail. على كل حال كاين بالتجزئه وكاين بالجمله، مرحبا بك. voilà la famille، ولا عندك حاجة صغيره، colis صغير ولا سلعه صغيره، يبعثوها لك ماشي problème. تحياتي لكم من جيجل، ربي يحفظك. انا كموديت من عندكم بزاف حوايج ما شاء الله، سلعتكم يعطيكم الصحة والعافيه، ربي يحفظك. مرحبا بك، رضاكم هو غايتنا دائما. عجبتك في هذه؟ قناتني. هذا والو، هذه اسام بزاف شابه، هذه ماركة اسام هايلة. l'essentiel الزجاج هني نقول لكم la finition تاع الزجاج 10 على 10 ولا 200 على 10 ولا mais l'essentiel بزاف شابه. la famille نقول لكم نطلب منكم كامل تبارطاجيو، تعاونونا في ال partage، parce que رانا vraiment vraiment نسحقوكم بال partage، تحققوا ال partage تاعكم، ال partage تاعكم يفيدنا ويفيد ال live تاعنا، parce que راهو يتقطع à chaque fois، مانيش نقدروا نديروا les lives. هادي فيها presque واحد 700 ml، واحد 700 مليلتر، دير 58,000، دير 58,000. هاي ليك la boîte بزاف شابه، اكثر من رطل. هادي فيها 1000، دير 69,000، فيها 1000 دير 69,000 ب la boîte toujours هادوما. وهادي فيها، هادي فيها 1400، 1400 دير 75,000. les prix شابين ما شاء الله، les prix 10 على 10، les prix بزاف شابين. bon كاين هاد الموديل، انا نروحو ياسمين، نروحو لهيكا. bon la famille، bon هذا قدامي، هذه ما عثرتش عليها، هذه هي الصح. هذه شوفوا la famille، ترفد واحد à peu près، ماشي à peu près، exact، ترفد 1000 لتر، 1000 مليلتر، تسمى لترا، هي اكثر من لترا بصح حنا نديكلاريو لكم لترا. ترفد 1 لتر ولا voilà مديكلاريا 1000، دير le prix تاعها 68,000. السومه راهي بزاف شابه، هذه حاجة شابه كيما قلت لكم مقبل تاني، تدخل في الباب تاع فريجيدار ولا تفوت 3 4 5 normal. زيت، حليب، jus، اي حاجة تقدروا ديروها فيها، même الزيت تقدروا ديروها فيها parce que تاع الزجاج وشابه. انا vraiment عجبتني، دير 68,000 le prix تاعها راهو هايل. هذه كانت minimum 100,000 normal ديرها عادي، راهي 68,000 في محل برومو فيسال. كاين هذا الموديل وكاين هذا اللي يجي simple، bouchon تاع inox من الداخل بلاستيك، بزاف شابه. فيه joint. وفيه joint باينه، شابه شابه شابه. joint حبيبي. voilà هنا باش ما تسيرش كامل كي تقلبوها ولا ما تسيرش. la famille بارطاجيو، طلعونا ال live مليح، طلعونا مليح ال live هذا، parce que هاد السلعة vraiment تستاهل باش تشوفوها وتطلعوا عليها، malgré ما تشروهاش ولا l'essentiel تشوفوها، تشوفوا les prix، تشوفوا la qualité كيش كاين في ال marché، تسمى ديروا message واش كاين واش ما كاش. voilà la famille، هادي شوفوا لي la forme هادي بزاف شابه. الولايات رانا شوف normalement باذن الله. Donc l'équipe تاع la page هما اللي يديروا لكم فيديو غدوه ولا غير غدوه، يقولوا لكم بلي زدنا شوية ولايات. Normalement زادوا، normalement، parce que حنا séparés مع l'équipe تاع la page مع تاع الحانوت séparés، ماشي كيف كيف. صحاب خدمة التوصيل وحدهم وصحاب المحل وحدهم، كل واحد و secteur، ماشي كيف كيف. L'essentiel حنا ما ندخلوش فيهم على كل حال، بصح normalement راح يزيدوا ولايات، normalement غدوه ولا غير غدوه يزيدوا ولايات ويديروا لكم فيديو هما spécial ولا يديروا لكم منشور. 68,000، هذه شابه يا اخو، انا هذه عجبتني يعني، pour moi هذه. تسمى دوكا l'affaire ولي l'affaire اللي موراها. هذه ال coup de cœur انا مع pour moi c'est vraiment شابه، عجبتني، ماشي دايرة من قبل كاع. La famille، يشوفوا لي برك الاخطاء، ما كاش خطا. عادي. صح، هذه شحال دير؟ 68,000. لا لا، هذه ماشي 68,000، هذه غلط في les codes barres. هذه دير 68,000، اللي صغيرة عليها 0,89، voilà، 0,89. وهذه voilà 757، هذه دير 78,000، 68، 78. هذه الكبيرة وعندنا الصغيرة نتاعها. هذا واش فيها؟ فيها deux formes هذه. صح، voilà. نزيدو نروحو لهذيك باش ما نقعدوش، على بالي بلي كاين بزاف. ما كنتش حاب نتحرك على جال live. هذه تجي شغل هنا كيما راكم تشوفوا لهنا، كيفاش تجي لهنا، بزاف شابه تانيك. هذه دير 83,000، ترفد، هذه ترفد 1.1 لتر، ترفد كيلو نقولو. غادي ترفد 800، دير 72,800. وكاينه الصغيرة دير 68,000، ترفد 600. بزاف شابين، le prix تاعهم top du top، le prix تاعهم بزاف شباب. La famille، نروحو le support هذا. ال support هذا يدير 95. على بالي بلي بالك يجيكم غالي، mais كي تشوفوه قدامكم على بالي بلي يسوى اكثر، parce que خشين شباب وصحيح، تحطوا عليه poids، تحطوا عليه واش حبيتو. هادو même les plateaux، اللي عنده بلاطو ثلاثة أربع حبات les plateaux زعما كبار، يحطهم في الكوزينة، يحط les plateaux تاوعو، يحط المقالي، يحط هذا ماشي تاع les assiettes باش تكون على بالك. وانا حطيت لهم بالومين. لا لا، هذا مش تاع les assiettes. شو تاع les assiettes généralement، باش نديرو لكم برك معلومه، يجو ضيقين هكذا، يجو هنا شغل تجي حبه هنا في الوسط باش يجي بزاف، وما يجيش خمسة، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. هذا خمسة déjà. هذا يرفد les plateaux، مقالي، ال bouchon تاع المقلة، حاجة volume، voilà. تحطوا فيه ال bouchon تاع المقالي، أي حاجة تحطوها. L'essentiel هنايا les crêpières، ال bouchon تاع المقلة ولا les plateaux. هذا واش يرفد. هذا يدير 95,000، وخدموه صحيح على جال le poids، سما على جال le poids، هذا يرفد le poids. Bon la famille، هذا راهم griffés كيما راكم تشوفوا لهنا، هاوليك، voilà، بزاف شباب. و la finition تاعو، شوفوا لي la finition تاعو 10 على 10، ويجي م démonté، juste مونطيو برك. هادو هما زوج les supports، ثلاثة ثلاثة هادو، ويجي كيما راكم تشوفوا لهنا، اخطاء صفر، معدومة نهائيا، ما فيهاش، بزاف شباب. كاين هاد les salières يديروا 39,000، تروح porte-épices، هادي porte-épices en même temps salière، دير 39,000. كاين هاد الموديل هذا يجي هكا، voilà، يجي 49,000. هذا اللي يجي هكذا، voilà. زيد هادو انا درنا لكم فيديو مقبل عليهم. La famille، ما تنساوش تبارطاجيو، ما تنساوش تبارطاجيونا le live. هذا يدير 20,000. هذا sous-plat، تحطوا عليه حاجة سخونه، تحطوه في المقله، تقطروا عليه، تحط عرفت هذيك ال crêpière. Voilà، كيما قلت لكم مقبل، هذا تقدروا تحطوا عليه المقله parce que سخونة ولا حاجه، و même temps تقدروا ديروه. كاين بزاف اللي ما على بالوش باللي تقدر تقطر عليه. تسمى هذا par exemple حنا عندنا هاد ال diamètre، نديرو له هذا كي تخدم بالمقله ولا كامل، تحطوه هنا في المقله وتقطر عليه، بزاف شباب تاني، وتحط فوقه حاجة سخونه، ويجي الديكور، يجي بزاف حفايس. هذه هل تعلم، درت لكم فيديو مقبل عليه، هل تعلم. ماذا بكم تشوفوا والله الفيديو هذاك وتخلوا لي تعليق في الفيديو هذاك، الا عجبكم نكثر لكم هذوك les vidéos. كاين بزاف محتوى راح نقدمه لكم في هذاك السلسلة تاع هل تعلم. La famille، هكذا عندنا الحجم الاول فيه 25 سنتيمتر يدير 30,000، الحجم الثاني فيه 23 سنتيمتر يدير 25,000. عندنا الحجم الصغير اللي فيه 21 سنتيمتر يدير 20,000. تما انت تقيس شحال عندك لهنا، الا تقطر عليه دير شوف المقله تاعك شحال فيها من سنتيمتر وتشري. كيما هذه يليق لها تاع 23 سنتيمتر، ال wok هذا يليق له تاع 23 سنتيمتر باش يجي في الوسط. voilà، وتقدروا même تفوروا عليه، تحبوا ديروا الماء من تحت ولا باش تفوروا عليه يدفع normal. Service اخضر، الاكل فيه ورقه. خلصنا هذاك، خلصنا اختي والله سمحي لنا. Bon، نروحو منا، نروحو les services هادوما، service carafe هادو واعرين تاني. هادو يديرو شحال ال prix هذا؟ 230 normalement. شباب بزاف. وكاين هذا، شوف عندنا هذا 230 transparent، وكاين هذا 260، وكاين هذا 260. Voilà la famille. وكاين هذا 230 gris، هذاك بزاف شباب هذاك. كاين هذا 230، وكاين هذه 330 في المية. تانيك سلعة بزاف شابة هذه. Voilà، هذا راهم كامل disponibles، تلقاوهم غدوه ان شاء الله، تلقاوهم في ال site كامل. ما تنساوش تبارطاجيو لنا كاع ال live هذا وتخلونا commentaire شباب. نروح نوريكم عفايس واحد اخرين بزاف شابين. راح تشوفوا واحد الكاس دوكا، الكاس نخليوه الغدوه ولا نديروه اليوم؟ اليوم، اليوم، ما كاش غدوه. ما كاش غدوه. Carafe. خفيف ظريف 240. تصحيح على المباشر باش نصحوه. لا لا، باش غدوه باش ومن بعد راك تعرف يديروا لي ناقص 4 نقاطي. لا لا، يديروا لنا moins 240. سمحوا لي la famille، هذا 240. Voilà، كنت غلط فيه، 240 الميال وال doré، وهذاك 220 transparent. 220 في خاطر. وهذا 220 هاوليك هذا مع خلينا ال gris هذا بزاف شباب. وفيه هنا يجيكم هذا بالكم مقشر، mais ماشي مقشر، هو يجي فيه protège نحيوه juste. شوفوا كيفاش يولي. هذه تاع هذه صح، never judge the book in his cover. هذه direct كذا، عمرك ما تحكم على الكتاب من الغلاف تاعو. بزاف شباب la famille. كاين منا ابداع تاني واحد اخر، نروحوا له. هذه تاني شابه. عندنا كيسان هادو كاع 100,000. شوف la plupart 100,000 باش تكون على بالكم. Mais كاينه حاجه، كاس شباب هذا وين شفت ال live. مرحبا بك، راضيتي بزاف سلعه اختي. La famille، اللي يحبوا كاس الشباب، اللي يحبوا كاس حاجة شابه، هاي ليك هنا جبنا لك collection تاع كيسان و les prix تاعهم هايل. Bon، باش نديرو فيديو قصير برك. الموديل الاول كاس تاع الصح، vraiment كاس، هذا كاس تاع الصح. صوالحكم كامل شابين، ربي يحفظك اختي. هذا الموديل الاول هكذا، هذا ها الاول واحد عندكم. هذا كاس vraiment كاس ماشي خردة، و le prix تاعو 100,000 برك. Le prix هايل، 100,000. ثلاثة، أربعة، كاين هذا خمسة، كاين هذا ستة. Même la capacité تاعو شابة، سما هايل. كاس vraiment كاس تاع الصح. هاك رجع هذا، وكاين هذا. هادو كامل 100,000، هادو كامل ب100,000 صح. زيد لي تشوف كاين تاع 100,000 واحد اخرين. هذا كاين هذا 100,000، شباب بزاف، la finition هايلة. هذا كيف كيف، ايه هذا 100,000، سومة هايلة يا. هذا la famille كيما هاد الكاس، la forme كيما هادية، تروح dessert وتروح كيسان. سما عندكم verre وعندكم coupe-glace، عفسه هكذا، تحليات. سما تروح فيرين و même temps تروح salade fruits، كاس، عفسه هكذا، essentiel هاك. هذيك ما دخلونهم هما. La forme هذه تاعهم. زيد لي في 100,000. عندك هذا 100,000 كيما هو طالع شويه، 100,000. Voilà، زيد زيد لي تاع 100,000. نبقاو في 100,000. كمل لي. خلاص. هذا 100,000. 100,000. هذا ماشي 100,000. 100,000. والله 100,000 يا أخي، والله غير 100,000 شباب. هذا غير profiter و la famille. زدنا لك ب 100,000 هاك. خويا يا خويا يا خويا يا خويا، شحال عندي ما دخلوش هاد الكيسان وهاد les formes. مولفان شي عليكم. مرحبا بك، top top top، ربي يحفظك، مرحبا بك. مرحبا la famille، مرحبا بكم كامل. الصوت. عندنا deux modèles، شوفوا، عندنا deux modèles. عندنا هذا كارثه هذا، اسمح لي. هذا حتى واحد ال collection. باين هذا ال collection، لازم انا كل ما تجي حاجة شابه نعمرها. كاش نهار نوريكم ال collection تاعي تشوفوها. راني داير ال collection تاع كيسان. لا لا، مازال مازال، كي تولي فيها واحد 10 مترات على 5 مترات تماك ساعه. هذا 135. Oui، لازم. واحد ال cliente ورات لي خطرات تصويرات، عندها collection تاع les chopes. شحال عندها من chope؟ عندها فايت 300 وقيل، وحبه ما تبان خوتها. الله اكبر. 135. كش نهار تجي لهنا يا ربي نقول ندير لها story ولا وريني، نروح معاك للدار نصورها ندير لي story. هذا 115 mille. هذا شباب بزاف تاع ديك la famille، شباب بزاف. كلمة تاع la famille فيها بزاف القدر. ربي يرفع راسك ان شاء الله، ربي يحفظك. الصراحة حلات خويا حاكي. الصراحة تحلى غير بلاتي خويا. لاتايات. هاد la famille هادو ما عندهم بزاف ما دخلوش. كنت البارح عندكم، استقبال ولا اروع، حتى الاب تاعي تهليتو فيه. ربي يحفظك، مرحبا بك. الله فيكم كاع. لازم لازم لازم. كاع. نعطي لك العنوان تاعنا في مدينة الاربعاء قدام مسجد حمزه. ديروا Promo Vaisselle في ال Maps يجيبكم direct. L'essentiel، هذا شحال ال prix تاعو؟ ال prix تاعو 145. 200 شحال؟ علاش 200 يا خويا؟ والله زعما la famille وفيها بزاف القدر. عن بالي 245 يا 145 حبيبي. La famille. قول لي مازال ما امنش. نزيد ما نعلقش على هذا. هذا واحد، هذا زوج، زوج la forme هذه، وهذا ثلاثة. La famille، la finition، la finition. 100 على 10. الاخطاء، كلمة الاخطاء اللي انا ما نقولهاش، اسمح لي، لا ما ننطقهاش. الله غالب، كي جات talon برك، كي جات شغل لازم نقولها، كي شغل لازم داخله في ال programme، sinon ما نقولهاش كاع. الاخطاء اليوم ما كاش كيفاه. كفر يا خويا. الاخطاء غايبين اليوم، الله يبارك. راح غيرنا الناس. ربي يحفظكم، مرحبا بكم. خلاص هذوك نكوبيكم ال live، ما نطولوش عليكم la famille. Bon، كاينه بزاف سلعه واحدة اخرى على كل حال، شابه بزاف وتستاهل ندير لها فيديو، ندير لها live، mais الله غالب الوقت ما كانش. باش ما نطولوش عليكم، باش ما نجيكمش ثقال. ربي يحفظكم كامل، بارطاجيو لي برك. بزاف classe باينه، ما شاء الله، سلعتكم top. ربي يحفظك خويا. انا مغتربه والعائلة كامل بعثتها، جات شرات لي وزادت شريت من هنا. ان شاء الله ندير لكم توصيل حتى الغربة ان شاء الله. ان شاء الله خويا. ان شاء الله يا ربي. Promo Vaisselle هذيك مازال، وكاين des articles واحد اخرين اللي ضيق المساحة وما كاش كيفاش نديروهم. رانا نجيبو لكم غير بالعقل. L'essentiel، les arrivages راهم غير يستناو يستناو، تدو برك ادو برك. كاين كل يوم les arrivages يوميا. مازال الحال كم مرة راك معنا. ربي يحفظك اختي. والله باش ما يديروش فيديو طويل برك، باش ما يجيش ال live طويل. المغارف نتاع série كاين la famille، كاين المغرف، كاينه هذا الموديل كاع la gamme، كاين هذا الموديل كاع la gamme، وكاين المستحى تاني هاوليك شبه هذه شبه شبه. وندير لكم فيديو توضيحي على المغرف. وكاينه هذه 68000. Bon، هذه la famille، شوف افتحها لهم parce que ما شافوهاش مليح ذاك النهار. هذه غير profitez، هذه غير ديو. عندنا quantité، حنا عندنا quantité ما شاء الله. سما رانا هذه راهي exclusivité عندنا في هاد les prix وهاد الموديل، سما راه ما كاش اللي عنده غير حنا. تلقاوها غير في محل Promo Vaisselle. هذه تلقاوها غير عند Promo Vaisselle هنا في المحل تاعنا. هذه ال prix تاعها راهو choc، ال prix تاعها راهو choc. L'essentiel راهم كامل داو 12 14، واحد داه، واحدة دات 10 20، كل واحدة شحال دات. تفكر فيا. انا جبت هاد العجوزة داتها بك شحال، خمس باكيات، تسمى 60 60 60، خمس باكيات ياك، 60 60 60، خمسة les séries. باكيات. واحدة 10. 10 باكيات، 60 60 60. هي شغل شابة. شوف la famille، شوف هاي مقريفية هنايا stainless steel كيما راكم تشوفوا. والله ما مش يتبان لكم، mais le prix تاعها بزاف شباب par rapport لهاد المغرف. Le prix تاعها بزاف شباب. مانيش نقول لكم انا مغرف واو زعما حاجة top كذا، mais مغرف شابه ordinaire. مغرف دوك نتوما مغرف هذه شحال تسقام؟ 68000 divisé par 4 ما كان والو، شغل même pas 20000، ما تلحقش 15000 شحال. Voilà, 17 000. تسمى paquet كيما هذا بدي تقام لكم 17 000 تاع مغرف، وهذا فرشيطه 17 000. ما كان والو، مغرف normal تاع بكري يدير اكثر من 20 000. هادي كامل ستة المغارب، ستة الفراشات، ستة cuillères à dessert وستة les cuillères à café، كامل 68 ألف. Profitez فيها، هذه la quantité عندنا. Même صحاب الجملة مرحبا بكم، عندنا فيها prix choc بزاف شباب، مرحبا بكم، livraison disponible. غير profitez فيها، هذه عندنا quantité كبيرة ما شاء الله، توفيكم كاع كاع تدو منها باذن الله. هكذا la famille، l'essentiel عندنا مغارف واحد اخرين argent، صحاب les traiteurs، les salles des fêtes، هذوك اللي يخدموا بهم. عندنا مغارف ليكس في ال argent تانيك. هاد الايامات، غدوه، غير غدوه، بحث اليومين 3 ايام نحطوها لكم تاني، le prix تاعها choc تاني. Essentiel وجدونا غير les coucous علينا السلعه. قلت لكم راح نعبي لكم بالسلعه، راح نعبي لكم. كي تشوفوني درت لكم هذيك ال publication تاع وجدوا les coucous، غير وجدوا، الله يبارك. اللهم ارزقني مال وفيزا، ربي ان شاء الله يا ربي. Les boîtes الزجاج تاع البامبو درنا لهم دوكا live وحدهم. عاودي ال live مورا دوك نكملوه، عاودي ال live برك تشوفي كامل les modèles. موزايك زرق مازال ما دخلش. Les cocottes عندنا بزاف les modèles، مرحبا بك. تحبوا تدخلوا لل site؟ تحبوا تدخلوا لل site؟ كاين كامل السلعه، les cocottes وهذوك العفايس، وهذه غدوه تلقاوها في ال site ان شاء الله. غدوه ان شاء الله تلقاوها كامل في ال site. نذكركم برك باللي في ال site كي ديروا commande من ال site راح تخلصوا، راح تستفادوا من خدمة توصيل نصف مجانيه. تسمى au lieu دير la commande تاعك في la page وتخلص 50,000، كي ديرها في ال site تخلص 25,000. تسمى profitez، هذه à partir 5000 دينار، تسمى فوق ال 500,000 les achats تخلصوا 25,000، الا كانت 100,000 تخلصوا 50,000 وهي رايحه. L'essentiel تخلصوا 50% تاع خدمة التوصيل، tarif تاع livraison. هكذا la famille. كاين boîte الزجاج تاع سباغيتي؟ كاين اختي بامتياز، هاي ليك كبيرة كاين. Bon la famille، كيما قلت لكم هاد السلعة تاع دانيهم كامل، la collection تاع دانيهم غدوه تلقوها في ال site تاعنا ان شاء الله، ومرحبا بكم كامل. L'essentiel المحل تاعنا جاي في مدينة الاربعاء قدام مسجد حمزه. Livraison راهي disponible كالعاده. La cuillère هادي تاني درت حاله 18 10 ثقيله، stainless steel بزاف شابه، فيها هذه المغرف الكبيرة à manger، fourchette à manger، les couteaux. هذه مغرف dessert وهذه مغرف à café، cuillère à café. هادو ما disponibles في ال magasin، 58، 58، 58، 45 و 45 الف. L'essentiel les numéros تاعنا هم ليك، تقدروا تسكانيو même هذا le code QR، هذا code QR هذا تقدروا تسكانيوه يدخلكم كامل، يعطيكم كامل les informations تاعنا، l'adresse تاعنا وكلش. L'adresse تاعنا جي في مدينة الاربعاء قدام مسجد حمزة، وال site تاعنا هاوليك www.promovaisselle.com. La famille، مرحبا بكم كامل. كما قلت لكم خدمة التوصيل راهي متوفرة. يعطيكم الصحة كامل اللي صبرتوا معنا وحتى لهذا الوقت، ان شاء الله نكونوا كنا خفاف عليكم. La famille، تهلاو لي في رواحكم، نتمنى لكم ليلة سعيدة وهنيئه للجميع. ما تنساوش تدعمونا partage و commentaire، تخلونا commentaire شباب من تحت وديرونا شوية les j'aime. La famille، ليلة سعيدة للجميع، السلام عليكم ورحمة الله.